اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك. اللهم اشف مرضانا يا شافي الأمراض. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في ديننا ودنيانا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. آمين.